اختيار. هذا البرنامج قد يحتوي على أوقات صوتية. السلام عليكم، واهلا بكم في الحلقة الاولى من برنامج اعترافات على راديو نفرود. بما ان الحلقة الاولى لازم طبعا اعرفوكم على فكرة البرنامج، واللي هي ان ندعو بصراحة تامة من غير اي قيود، اي خوف واي مجاملة زايدة في حد، يعني حتى انفسنا، ونفكشوا الشكارة باش نتقربوا للحقيقة اللي ممكن داسينا حتى على روحنا. معكم مضيف البرنامج نون 17. في الحلقة هذه نبي ندوي على 5 أخطاء فكرية وأخلاقية ارتكبتها أنا في 2011 كمعارض. الخطأ الأول، أني حكمت على القذافي وعلى مؤيدين النظام بطريقة غير عادلة. كنت أنا في بداية الأحداث نحسب أن القذافي شخص مهووس بالسلطة فقط، وأنه ما يحبش ليبيا، ونحسب أن كل مؤيدين النظام يا إما مستفيدين استفادة كبيرة ويا إما مغرر بيهم. وعلى مر الوقت بعد ما كررت الحكاية للمرة النون وتأزمت حتى اللازمة، قررت أن نشبح خطاباتها تاني ونقرأ كتاباتها ونحاول أن نشبح لها من منظور محايد، يعني بقدر ما ممكن. واللي اتضح لي بعد فترة أن معمر القذافي كان فعلا يحب ليبيا معينة، ليبيا اللي القائد كان يحبها هي ليبيا اللي فيها هو فعلا قائد، ليبيا اللي تقدره وتعتبره بطل وقائد الثورة ومنقذ الشعب والمجاهد ضد الإمبريالية وغيره. وما فيش عندي شك ان في الموضوع نرجسية كبيرة، وفي نفس الوقت ما عندي شك ان ليبيا متاع القذافي هي ليبيا متاع كمية كبيرة من الليبيين، والليبيين هادم حتى هم اخطأت في حقهم، لاني في 2011 فضلت ليبيا متاعي على ليبيا متاعهم، وقللت من رأيهم، وكنت نشبه عن البروباغندا متاع النظام مغررة بيهم ومدايرت لهم غسيل دماغ كامل. واللي يجيبني لي خطأ التاني. الخطأ التاني اني صدقت بروباغندا المعارضة بشكل تام وكذبت بروباغندا الجماهيرية بشكل تام، يعني خليت الجزيرة تلعب بيا لعبة وما عطيتش اي فرصة لاعلام الدولة انه يكون مصدر معلومات. طبعا كانوا في اسباب في وقتها منطقية، اعلام الجماهيرية طلع المعارضين اسلاميين متاع حبوب هلوسة ومغرر بيهم، وما باش يعترف بأن في مشاكل كبيرة فعلا حتخلي الناس تكره النظام اللي كنا عايشين فيه وتخلينا مستعدين حتى نموتوا مش نطلعوا منه. يعني اعلام الجماهيرية ما باش يعترف بأن ليبيا كانت دولة بوليسية. ومع ذلك انا ارتكبت خطأ كبير وصدقت الاعلام اللي كان مع قضيتي وخليته يكتب علي يضحك علي ويقول لي اللي نبي نسمعه، وما صدقتش اللي ما كنتش نبي نسمعه. ان المتظاهرين في البيضة مثلا حرقوا مركز شرطة بالناس اللي فسطه اللي كانوا في زنزانات، وما فهمتش البشاعة والاجرام اللي صار في ما بين قوسين المرتزقة الافارقة او بالاحرى الليبيين السمر والسود. الخطأ الثالث هو اني ما شبعتش دوري في العنصرية ضد السود في ليبيا، مع اني كنت ضد العنصرية وما نستخدمش في الكلمة البشعة اللي تطلع من انسان معظم الناس بطلاقة. سمحت لنفسي نصدق ان اللي سموهم مرتزقة فعلا مرتزقة، وما شفتش انهم ليبيين، يعني ما شفتش البشاعة التاريخية متاع البشر ضد السود قدامي، وسكرت عيوني زي الغبي، وكنت مناصر للعنصرية حتى لو مش بإرادتي. وهذا الخطأ يفرض علي اني نسأل نفسي يوميا، يعني قداش في شخص اني ظالمة بالطريقة هذه اليوم وغدوة وبعد غدوة. الخطأ الرابع اني ما سعيتش لحل سلمي وما سعيتش لحقن الدماء، وكنت نقول زيني زي غيري من الهمجيين ان شروطي ما فيش عليها تنازل. طبعا هنا كانت في اسباب تدفعني لارتكاب الخطأ هذا،
السبب الأول أن في الوقت هذاك ما كانتش فيه أي ثقة في النظام، وأي فرصة راحة لي كنت نشبح فيها أنها حتستخدم للحشد والقمع ومش لحل حقيقي. والسبب الثاني اللي ينطبق على ممكن كل ليبيين أن تربينا على تسكير الراس ضد الظلم، وأن شعار عمر المختار اللي ولا حاليا للأسف طامة كبير علينا هو ممكن الحاجة الوحيدة اللي توحد كل الليبيين. عمر المختار لما قالها ضد استعمار خارجي وعنصري قتل نصف سكان ليبيا، واحنا لما قلناها باش نقتلوا بعضنا. الخط الخامس والأخير اليوم هو أني آمنت إيمان تام وأعمى أني كنت على حق. هادي الإذاعة، هادي السماعة، نقدر نتكلم مع الناس، نسلم ونقول كل شيء، ما نلوح شيء. انعم انعم انعم.